صباحي طونطون. ما هوش صباح، ما هوش صباح، المغرب عدوا والشادلي وجماعته رجعوا من باشا كرمك الله. قداش القايله حلوه في الديار العربي. وانا من اللي حل ركب جنابك لا عاد نقيل القايله لن نام الليل مش خير والخير متاعك كرمك الله. شنو طنطون تو انا نسخر برشا؟ شنو تشخر؟ تشخر وتتكلم في النوم، ملي تحط راسك على مخده تحل دمشق كرمك الله. لا جو ريغريت، انت تتكلم وحدك. عشيب وي مسيو، وتبدا تقول في قرايه كي متاع الدقازه، كي نسمعك يجيني برد في ظهري. يعطيك فالج يا بارد يا ماسط، ما نعرفش علاش كرمك الله بعثتك امك الهوني باش تضايقني. شنو طنطون؟ انا في دار عمتي وماما وصت علي. بكلكم هكا ديما في جرتي، انت والغرد خوك وامك مضايقيني كرمك الله حتى في داري. ها؟ دار عزيزي امي عندها فيها باي. ايه لا عندها فيها باي، ما نعرفش علاش كرمك الله الوالد نتاعك ما عمل لكمش خربه كيف الناس الكل. انا جو تي بيرمي با باش تجبد بابا الله يرحمه وقلت لك يعطيك كوبايه يا خاسر بعيد. وكان نقول لهم على لي زودور بيزار اللي نشم فيها هوني، قال الراجل وقال الراجل شنو هالبصار اللي تشم فيه يشد من نفسك كرمك الله. انا الباكيته ليه شنو حتى تحب توكلني البوزه من الليله كرمك الله تقلب وجهك من هوني يا خاسر. هكا تلهثني. هكا يا ولادي ما كملش رضعتك توا حد مساكنه باش تغسلها تقوم على عشاها. عسلامة تتا. يس عسلامة، ادخل. اقعد. ميرسي. ايش عملتوا اليوم؟ صافا بالكدا تتا. تعرف خليت بقعتك. فازوا البنات يسلموا عليك. والماكينات اللي وصيتك عليهم تقدوا؟ الراجل نتاع القدان قعدت نستنى فيه حتى من بعد ما راحوا البنات وما جاش. علاش؟ فايزة ما عاودتش كلمة شركة نتاع التصليح؟ تتا انا بيدي كلمت المتكلف إن ما برومي وما جا حد. توا الكماندا باش تزيد توخر. وش البيه تخدم رايضة؟ هذيك سافا، اما الاخرى هذيك تتا نعيمة لا غروس عملت عركة مع بنات لغة باساج، قالت زعمة يضحكوا عليها. تتا عندك جوابات تجاوك والبروسبكتوس على الصالون تاع الكونفكسيون في ايطاليا. بعثوا هات نشوف. عسلامة لاباس. عسلامة عمي الشيد. لاباس يدك بعد ارتاحة. يعيشك لاباس. ما تعبتكوش برشا المشي الباجي نو؟ لا لاباس. شنو حال الفصالة والخياطة؟ صافا عمي الشيد. لا هاكا الياس تبارك الله عليه راه جايب لي اخبار الخدمة الكل. تتا الراجل نتاع المرة الأخرى رجع ويحب ياخذ معاك رونديفو. ما قالش وقت يرجع؟ نو خليلي نمرو التليفون. اسمع سي شادلي، هذا الراجل اللي حكيت لك عليه يقول لك عنده نود حوان نتاع بغيتا بورتي ويحب يخدم معانا، لازمش تقابلوا. نقابلوا انا؟ علاش؟ شنو علاش؟ الراجل هذا كان يخدم معانا شيف دافير نتاعنا يزيد مرتين ولا ثلاثة. تو نبعثوا له حميد ويتفاهم معاه. سي شادلي. قمت انت بابا قمت. لا يا شادلي يومك عندها الحق، كيفاش ما تمشيش للفن؟ خيرك ما عدتش صغير، فما تشيات بنادم ما ينجمش يهرب منها، شكروا عليك ناس راجلك. وقات الزيارات هذوما عادت فارغة، حتى نزيدها الماء هذه. خلي برك خيدي باش ترزقي ليا الماكلة. فاطمة. نعم. اخي بالحق راضة نتاع التلفزة جت للميتة؟ ليه جات شكون قال؟ جيت ما خدت خاطر في من فيك ولا في حمد؟